الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم وفقنا وجميع المشتغلين للعلم والعمل الصالح. الكلام أو وصل بنا الكلام إلى أقسام الاحتياط بعد أن تحدثنا في المسألة الخامسة والسادسة، وبالخصوص تحدثنا في المسألة السادسة عن جواز العمل بالاحتياط. نأتي ونرى ما هو أقسام الاحتياط أو ما هي أقسام الاحتياط. الاحتياط إخواني أخواتي على 4 أقسام. فالاحتياط تارة يقتضي العمل، يعني حتى أكون محتاطا فلا بد من الإتيان بالعمل. هذا هو القسم الأول وسوف نوضحه إن شاء الله تعالى. القسم الثاني يقتضي الترك، أي إذا أردت أن تكون محتاطا فلا بد من ترك العمل. هذا القسم الثاني. القسم الثالث حتى تكون محتاطا لا بد من أن تجمع بين عملين مع التكرار، بين أمرين مع التكرار، وسوف إن شاء الله نوضح هذه الأقسام بشكل مفصل إن شاء الله تعالى. القسم الرابع والأخير أيضا تأتي بعملين ولكن بدون التكرار، وكما سوف يتضح إن شاء الله تعالى. فإذا الاحتياط على 4 أقسام. القسم الأول يقتضي العمل، الاتيان بالعمل. القسم الثاني يقتضي ترك العمل. القسم الثالث يقتضي الاتيان بفعلين مع التكرار. القسم الرابع يقتضي بالاتيان بفعلين ولكن من دون التكرار. فنأتي لهذه الأقسام ال4 واحدة بعد واحدة. القسم الأول كل فعل ترددت في حكمه. كل فعل ترددت في حكمه، هل حكمه الوجوب؟ كل فعل ترددت في حكمه. بماذا ترددت؟ بين الوجوب وعدم الحرمة. يعني هذا عندي فعل تردد حكمه عندي، أي لا أعرف حكمه، هل هو واجب أو ليس بواجب. طبعا تردد بين الوجوب وغير الحرمة. يا هو غير الحرمة؟ غير الحرمة المباح، المكروه، المستحب، هذا غير الحرمة. فكل فعل تردد بين الوجوب والمستحب والمكروه والمباح، يعني فقط خرج لي الحرام. كل فعل تردد حكمه بين الوجوب والمستحب والمكروه والمباح، يعني ما عدا الحرمة نعلم به أنه ليس بحرام، ففي مثل هذا الفعل الاحتياط يقتضي أن تأتي به. الاحتياط يقتضي أن تأتي بهذا الفعل. فكل فعل تردد بين الوجوب وعدم الحرمة، يعني أنا أعلم أنه ليس بحرام، فعله ليس بحرام، ولكن تردد هذا الفعل حكمه بين هل هو واجب أو مستحب أو مباح. فالاحتياط هنا يقتضي الاتيان به. ومثاله، نأتي بمثال للتوضيح. كما لو تردد
فعل الإقامة، إقامة الصلاة تردد بين الوجوب وغير الحرام، لأن أنا أعلم أن الإقامة ليست بحرام الإتيان بها في الصلاة اليومية. فهذا الفعل وهو الإقامة تردد حكمه بين الوجوب وغير الحرام، يعني بين الوجوب والمستحب والمباح والمكروه. فإذا أردت أن أحتاط فعلي الإتيان به حتى أسمى محتاطا فأتي به. هذا هو القسم الأول من الاحتياط. إذا كان واضح أعطوني إشارة، جزاكم الله خيرا. إذن كل فعل تردد بين الوجوب وعدم الحرمة يقتضي الاحتياط الاتيان به. القسم الثاني، القسم الثاني عكس القسم الأول، أي هذا الفعل تردد حكمه بين الحرمة وعدم الوجوب. هو ليس بواجب، هو ليس بواجب، ولكن بماذا تردد؟ تردد بين الحرمة وعدم الوجوب، يعني بين الحرمة والمستحب والمباح والمكروه. وفي مثل هذه الحالة الاحتياط يقتضي الترك لأنه ليس بواجب. فتردد، أين تردد الحكم؟ لأنه هل هو حرام أو مستحب أو مباح أو مكروه. وفي مثل هذه الحالة، بل إن شاء الله جاي على المثال، وفي مثل هذه الحالة الاحتياط يقتضي الترك، أي نترك الفعل. مثاله مثلا النوم بين الطلوعين، النوم بين الطلوعين، بين طلوع الفجر وطلوع الشمس، هذا يتردد حكمه، هو ليس بواجب، ويتردد عندي هل هو هذا النوم حرام أم مباح أم مكروه أم مستحب. فحتى أكون محتاطا لا بد من تركه، أي ترك النوم في هذا الوقت الذي شككت في حكمه بين الحرمة وعدم الوجوب. هذا هو القسم الثاني من الاحتياط. واضح إن شاء الله أخواني أخواتي؟ حتى ننتقل إلى القسم الثالث. القسم الثالث واضح إن شاء الله؟ لحد الآن ما وصلني جواب. زين، ننتقل إلى القسم الثالث من أقسام الاحتياط. القسم الثالث إذا تردد واجب، يعني تعرف أنه هذا واجب ولكن تردد بين فعلين. واجب، تعلم أن هذا الشيء واجب ولكن تردد بين فعلين، هذان الفعلان إما هذا واجب وإما هذا واجب. عندي وجوب ولكن متردد هذا الوجوب بين فعلين، فالاحتياط في مثل هذه الحالة يقتضي الاتيان، يقتضي الجمع بين الفعلين مع تكراره. ومثاله الواضح كما تعرفون مثال القصر والتمام في الصلاة. فلو أنت سافرت إلى مكان ولا تعلم في هذا المكان هل صلاتك قاصر أم صلاتك تمام، واجب عندك، واجب تعلم به ولكن لا تعلم من هو الواجب، هل فعل الصلاة قصرا أم فعل الصلاة تماما. فالاحتياط يقتضي بالفعلين، يعني هم تصلي صلاة تمام وتصلي صلاة قاصر، فهذا يسمى الاحتياط بتكرار العمل. هذا هو القسم الثالث من الاحتياط. واضح إن شاء الله؟ ننتقل إلى القسم الرابع والأخير من الاحتياط.
أيضا هذا الاحتياط من القسم الرابع يتردد بين أمرين، بين حرمة شيء ووجوب شيء آخر. يعني عندك شيئان، واحد يتردد فيه بحرمته والآخر تتردد بوجوبه. فالاحتياط في مثل هذه الحالة ماذا يقتضي؟ يقتضي ترك ما ترددت في حرمته والاتيان بما ترددت في وجوبه. فهذا احتياط بترك ما ترددت في حرمته، واحتياط في الاتيان بما ترددت في وجوبه. أعد. نعم، عندي أمران يتردد، يصير عندي علم إجمالي. ما هو العلم الإجمالي؟ إنه عندي فعلان، حرمة شيء، هذا الفعل أتردد فيه بأنه حرام أو ليس بحرام، هذا فعل. الفعل الآخر أتردد بين وجوبه وعدم وجوبه. أعيد، إنه عندي أمران، الأمر الأول يتردد الحكم به بين الحرمة وعدمها، والأمر الآخر يتردد بين الوجوب وعدمه. فالأمر الأول الذي ترددت بين الحرمة وعدمها الاحتياط يقتضي تركه، والأمر الآخر الذي ترددت في وجوبه وعدم وجوبه الاحتياط يقتضي الاتيان به. هذا هو القسم الرابع من أقسام الاحتياط. هذه هي الأقسام الأربعة التي ذكرها سماحة السيد في المسائل المنتخبة. سوف نطبق العبارة وأيضا نضيف بعض التوضيحات من خلال تطبيق العبارة، فتابعوا معي جزاكم الله خيرا. معي إن شاء الله. نأتي الآن. قال أقسام الاحتياط، بعد أن قال السيد إنه يجوز العمل بالاحتياط سواء استلزم التكرار أم لا. القسم الرابع لا، هو يعني تقريبا في القسم الأول نشك في الوجوب وعدم الحرمة، ما عندنا فعل آخر نشك في حرمته وعدم حرمته. أما في القسم الرابع فجامع الاثنين، جامع الاثنين. أما في القسم الأول فجامع للوجوب، القسم الثاني جامع للحرمة. أما القسم الرابع فجامع للاثنين، للوجوب، فنشك في فعل بأنه حرام أو ليس بحرام، ونشك في فعل آخر بأنه واجب أو ليس بواجب. هكذا يعني المتصور. بل الشك في أمرين ليس في أمر واحد. غير ممكن أن نشك، الاحتياط غير ممكن في صورة أنه الشك بين الضدين، بين الحرمة وبين الوجوب. يعني عندما نشك بفعل واحد بأنه واجب أو حرام، هنا سوف يأتي حكم أنه هذا غير ممكن فيه الاحتياط كما سيتضح إن شاء الله تعالى. أقسام الاحتياط. نطبق أحبتي العبارة ثم إذاعتكم فتحتاجون إلى توضيح أو إلى سؤال أو استفهام، إن شاء الله نكون بخدمتكم. أقسام الاحتياط. الاحتياط قد يقتضي العمل، يعني يقتضي شنو؟ يعني الاتيان بالفعل والعمل به، وقد يقتضي الترك أي تترك العمل، فحتى تسمى محتاطا وحتى تطبق الاحتياط لا بد من الترك. هذا في القسم الثاني. وقد يقتضي الاحتياط الجمع بين أمرين، تجمع بين أمرين مع التكرار،
وهذا القسم الثالث. القسم الرابع أو بدونه. يعني شنو بدونه؟ يقتضي الاحتياط الجمع بين أمرين ولكن شنو؟ بدونه، أي بدون التكرار. فالقسم الثالث الجمع بين أمرين مع التكرار. أما القسم الرابع الجمع بين أمرين من دون تكرار. هذا هو التصور الإجمالي. نأتي إلى التفاصيل. نأتي إلى التفاصيل. قال أما الأول، ياهو الأول الذي يقتضي العمل، ففيما إذا تردد حكم فعل، حكم الفعل بين أين وين تردد؟ بين الوجوب وغير الحرمة. يعني هو ليس بحرام، تعلم ذلك. فأين تردد بين الوجوب، هل هو واجب أو شنو أو مستحب أو مكروه أو مباح، من هذه الأقسام غير الحرمة. ففيما إذا تردد حكم فعل بين الوجوب وغير الحرمة، هو ليس بحرام ويتردد فعله بين الوجوب وغيره من الأقسام الثلاث الباقية، فهنا والاحتياط حينئذ، أي حينئذ هذا التنوين يسموه تنوين عوض في اللغة، وتارة يكون عوض عن حرف، وأخرى يكون عوض عن كلمة، وتارة ثالثة يكون عوضا عن جملة. فحينئذ متى حينئذ؟ هنا عوض عن جملة. حينئذ هذه العبارة كلها التي قرأناها. والاحتياط حينئذ متى؟ حينئذ أي إذا تردد بين الوجوب وغير الحرمة، يقتضي الاحتياط الاتيان به بهذا الفعل، وكما ضربنا له مثال الإقامة، فيتردد حكمها بين الوجوب وعدم الحرمة. يعني نعلم بها أنها ليست بحرام، ولكن يتردد الحكم بين الوجوب وعدم الحرمة، فالاحتياط يقتضي الاتيان بها. هذا هو القسم الأول. القسم الثاني، هو القسم الثاني قلنا الذي يقتضي الترك، الذي يقتضي الترك. ففيما إذا تردد حكم فعلين بين الحرمة وغير الوجوب، يتردد هذا الفعل حكمه، حكم هذا الفعل بين الحرمة، هو إما حرام، هو ليس بواجب، فإما حرام أو مباح أو مكروه أو مستحب. والاحتياط حينئذ يقتضي الترك، أي أن تترك العمل، كما مثلنا له في النوم بين الطلوعين. هذا هو القسم الثاني. القسم الثالث، ففي أي القسم الثالث ماذا قلنا؟ الاتيان بالفعلين مع التكرار. وأما الثالث من أقسام الاحتياط، ففيما إذا تردد الواجب بين فعلين، الواجب يتردد بين فعلين، أنت عندك واجب يقينا ولكن لا تعرف من هو الفعل الواجب منهم. ما إذا تردد الواجب بين فعلين، كما إذا لم يعلم المكلف في مكان خاص، سافر ولا يعلم في مكان خاص لا يعلم به، هل إن صلاته قصر أم تمام؟ كما إذا لم يعلم المكلف في مكان خاص أن وظيفته الإتمام في الصلاة أو القصر فيها، فإن الاحتياط يقتضي حينئذ أن يأتي بها بالصلاة مرة قصرا ومرة تماما. هذا هو الاحتياط في القسم الثالث. نعود وننتقل إلى القسم الرابع والأخير، وهو ماذا قلنا؟ أيضا العمل بين الفعلين ولكن من دون تكرار، العمل بين الفعلين من دون تكرار. كما وأما الرابع
الذي هو إذا أردنا أن نحتاط نأتي بالعملين ولكن من دون تكرار كما سوف يتضح. ففيما إذا علم إجمالا، عنده علم إجمالي ليس عنده علم تفصيلي. لماذا علم إجمالا؟ بحرمة شيء أو وجوب شيء آخر. لاحظوا إخوان، مو نفس الشيء، لا، عنده شيئان، عنده فعلان. يعلم إجمالا بحرمة شيء ووجوب الشيء الآخر أو وجوب شيء آخر، فإن الاحتياط يقتضي في مثله أن يترك الأول الذي شنو عنده المجمال بحرمته، ويأتي بالثاني الذي عنده علم إجمالي بوجوبه. فهذا أيضا جمع بين أمرين ولكن من دون تكرار. الأول كان بين الحرمة وعدمها فيتركه، أما الأمر الآخر يتردد بين الوجوب وعدمه فيأتي به. فإذا الاحتياط في الصورة الرابعة أيضا يقتضي الجمع بين الأمرين ولكن من دون تكرار، لا كما في الصورة الثالثة فإنه الإتيان بفعلين مع التكرار. هذه أقسام 4 للاحتياط. قبل لا ندخل في المسألة أكو سؤال، توضيح، استفهام؟ قلنا ليس شيئا واحد، هذا شيء عنده علم إجمالي. لماذا؟ بحرمة هذا الشيء، وعلم إجمالي بوجوب هذا الشيء. لاحظ، شيئان منفردان، يعني مو يتردد بين حرمة الشيء ووجوبه، لا، عنده علم إجمالي بحرمة هذا الشيء. يعني هل هذا الشيء هو حرام أو غيره؟ هذا من الجانب الأول. الجانب الآخر ماذا؟ هذا الشيء هل هو الواجب أو غيره؟ هو أكو وجوب وأكو حرمة، ولكن لاحظوا من طرفين، من جهتين، لا من جهة واحدة. يعني ليس على فعل واحد أشك أو أتردد في حرمته ووجوبه، لا، مثل هذا الاحتياط غير ممكن. لاحظ القسم الرابع، انه عندي علم اجمالي، هذا الفعل الاول حرام، عندي علم اجمالي بالحرمه، ولكن هل هو هذا الفعل او غيره؟ هذا في الطرف الاول. الطرف الاخر ما هو؟ عندي علم اجمالي بالوجوب، ولكن هو هذا الفعل او غيره. لاحظ، يعني كل من عزل. ففي مثل هذا اذا تردد عندك شيء تعلم علم إجمالي بأنه حرام، ولكن ما تعرف مصادقه، هذا المصداق أو غيره، فالاحتياط يقتضي أن تتركه. خرج هو بها ونمت، ما خرج هو أنت محتاط خارج أن لم تفعله. الأمر الآخر عندك وجوب، تعلم أن هنالك وجوب، ولكن لا تعلم هل هو هذا مصداق الوجوب أم لا، فالاحتياط يقتضي الاتيان به. هذا هو المورد والقسم الرابع من الاحتياط. أمران قلنا كلا على حده. العلم الإجمالي أين صار؟ العلم الإجمالي صار في الأول هو عنده يعلم بأنه شيء حرام، ولكن هل هو هذا الحرام أو غيره؟ الثاني عنده علم بالحرمة، عنده علم بالوجوب، ولكن لا يعلم هل هو هذا الفعل الواجب أم غيره، فالاحتياط يقتضي ترك الأول والاحتياط يقتضي الاتيان بالثاني. فاحنا لابد أن نسلط الضوء أولا على العلم الإجمالي. ما هو العلم الإجمالي؟ وإن كان من مباحث علم الأصول، ولكن على نحو العجالة فقط، معلومة خلينا نجعلها تصورية فقط. إنه العلم الإجمالي عندك علم بالجامع
وشك بالأطراف. علم بالجامع وشك بالأطراف. مثال، نأتي بمثال على العلم الإجمالي. ها مثلا تعلم أنك مطلوب صلاة يومية، فائتتك صلاة يومية، فشنو عندك علم بماذا؟ بأن عليك قضاء صلاة قد فاتتك، فهذا زين. أين يصير الشك والتردد؟ ولكن لا تعلم أي صلاة، هل هي صلاة الفجر أم صلاة الظهر أم صلاة العصر أم صلاة المغرب أم صلاة العشاء. لاحظ، فهذا يسمى عندك علم إجمالي. وين العلم الإجمالي؟ بأن عليك صلاة قضاء. زين، وين صار التردد؟ صار التردد في الأطراف، لا تعلم من هي الواجبة عليك، هي الظهر أم العصر أم الصبح. واضح إن شاء الله؟ هذا علم إجمالي. فالآن نأتي عندك فعلان. الفعل الأول عندك علم إجمالي فيه. لماذا علم إجمالي؟ العلم بأنه حرام، جيد، ولكن صار التردد في أطرافه، هل هذا الفعل هو الحرام أم غيره؟ فايش قلنا؟ صار علم إجمالي، فالاحتياط يقتضي تركه. زين، نأتي إلى القسم الآخر. عندك علم إجمالي بالوجوب، ولكن لا تعلم هل هو هذا الفعل أم غيره. لاحظت؟ فالاحتياط يقتضي الاتيان به. أحبتي صارت واضحة هذه الأقسام الأربع؟ ممكن أن نأخذ المسألة السابعة، لا يطل عليكم الأمد إن شاء الله تعالى، بل نكون بخدمتكم إن شاء الله. نأتي إلى المسألة السابعة. المسألة السابعة أحبتي تتكلم إنه لما تكلمنا على الاحتياط وإمكان الاحتياط، يأتي سماحة السيد ويبين هنالك في بعض الموارد لا يمكن الاحتياط، الاحتياط غير ممكن. لاحظتوا أحبتي في المسألة السابعة عن ماذا يريد أن يتحدث سماحة السيد؟ يريد أن يقول هنالك في بعض الموارد لا يمكن الاحتياط. فإذا لا يمكن الاحتياط، بعد هنا يتعين على المكلف إما أن يكون مجتهدا في هذه المسألة، وإما أن يكون مقلدا، وأما الاحتياط فهو غير ممكن. ويأتينا سماحة السيد بمثال، يقول ما إذا لو تردد مال شخصي، مال خاص شخصي بين صغيرين، مال شخصي موجود ويأتونك صغيرين كلا يدعيه لنفسه، صغيرين، واضح؟ فهنا غير ممكن الاحتياط. كيف تحتاط؟ هل تعطيه لأحدهما دون الآخر؟ هذا غير ممكن، لعلك أعطيته علما لغير صاحب المال. هل تقسمه بينهما؟ هذا أيضا غير ممكن، لأنه لعله لأحدهم، فلماذا تعطي الآخر؟ واضح؟ في مثل هذه الصورة الاحتياط غير ممكن. أو يتردد المال بين مجنونين، مجانين اثنان يأتونك كل يدعي المال له، هذا المال يقول لي وهذا يقول المال لي، فكيف تحتاط؟ غير ممكن الاحتياط. أو يتردد المال بين صغير ومجنون، الصغير يدعيه لنفسه والمجنون يدعيه لنفسه، ففي مثل هذه الصور لا يمكن الاحتياط، لا يمكن الاحتياط. فإذا لا يمكن الاحتياط نرجع، فيكون المكلف هنا إما أن يجتهد في هذه المسألة وإما أن يقلد. لاحظوا أحبتي، نطبق العبارة وننهي الدرس إن شاء الله تعالى. المسألة السابعة، كل مورد لا يتمكن المكلف فيه من الاحتياط يتعين عليه الاجتهاد أو التقليد. لأن قلنا عندنا طرق ثلاث بعد أن أسقطنا الطريق الأول وهو علم التفصيل بالأحكام، بقيت عندنا طرق ثلاث، فإذا سد طريق الاحتياط يتعين علينا طريقان، إما الاجتهاد وإما التقليد.
قال كل مورد لا يتمكن المكلف فيه من الاحتياط يتعين عليه الاجتهاد أو التقليد. مثاله سيدنا قال كما إذا تردد مال شخصي، مال خاص وليس عام، بين صغيرين كل صغير يدعيه لنفسه، أو بين مجنونين كل مجنون يدعيه لنفسه، أو بين صغير ومجنون، فإنه قد يتعذر الاحتياط في مثل ذلك، في مثل هذا الأمر. فإذا تعذر سيدنا قال فلا بد حينئذ في مثل هذه الصور من الاجتهاد أو التقليد، ولا يمكن الاحتياط. تم الوقت إن شاء الله بخدمتكم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله أجمعين. اللهم صل